في وقتنا الراهن، فإن معظم السلع التي يستهلكها العالم أو يعتمد عليها ترتبط بالصين بشكل مباشر أو غير مباشر. لكن السؤال الجوهري هو: كيف تمكنت دولة تتبنى النظام الشيوعي وكانت تعاني من الفقر والتراجع من أن تصبح المحرك الأساسي للرأسمالية العالمية؟ قبل 40 عاما فقط كانت البلاد تعيش واقعا مغايرا تماما، إذ كان السواد الأعظم من السكان يقطنون الأرياف، وكان الملايين يرزحون تحت وطأة العوز، فضلا عن المعاناة من تبعات عقود من المجاعات والاضطرابات السياسية والانعزال التام عن المجتمع الدولي. في تلك الحقبة الحرجة برز قائد جديد على الساحة، وهو سياسي محنك عاصر الثورة الصينية، عرف بقصر قامته وشغفه الشديد بالتدخين، وتميزه بميزة نادرة داخل الحزب الشيوعي، وهي تقديم الحلول العملية والواقعية على الحسابات الأيديولوجية. هذا الرجل هو دينغ شياوبينغ. تحت قيادته تخلت الصين تدريجيا عن فكرة صراع الطبقات، وشرعت أبوابها أمام الأسواق العالمية لتطلق العنان لأكبر حركة انتشال من الفقر شهدها البشرية. ولد دينغ شياوبينغ في 22 من أغسطس عام 1904 في مقاطعة سيتشوان، في زمن كانت الصين مختلفة تماما عن صورتها الحالية. كانت البلاد تمر بمرحلة من الضعف السياسي والتشتت الداخلي، إذ بدأت سلالة تشينغ التي حكمت لقرون تظهر علامات الوهن، في حين كانت القوى الأجنبية تبسط نفوذها على الأراضي الصينية. تنتمي عائلته إلى طبقة ميسورة الحال نسبيا في المجتمع الريفي هناك، وكان والده يمتلك ثقافة تقليدية واهتماما بالمسائل السياسية، مما ترك أثرا واضحا في تنشئة ابنه المبكرة. وبخلاف الملايين من أبناء الفلاحين الذين حرموا من التعليم الأساسي، نشأ دينغ في بيئة تقدر العلم وتعتبره وسيلة للارتقاء الاجتماعي. خلال سنوات طفولته شهدت الصين اضطرابات عارمة، إذ انتهت سقوط الإمبراطورية عام 1911، أكثر من 2000 عام من الحكم الإمبراطوري، لكنه لم يجلب الاستقرار المنشود. تشرذمت البلاد بين جبهات سياسية وعسكرية متعددة، وسيطر قادة الحروب على أقاليم كاملة، فكانت مؤسسات الدولة ضعيفة، وواجه مشروع بناء جمهورية حديثة عقبات جمة. في هذا المناخ بدأ وعي دينغ السياسي يتشكل، وكغيره من شباب جيله كان يراقب وطنه الضعيف والمتأخر مقارنة بأوروبا أو اليابان. ومن هنا أصبحت فكرة تحديث الصين هماً مشتركاً بين الطلاب والمثقفين. ومع مطلع عشرينيات القرن الماضي انخرط دينغ في برنامج يجمع بين العمل والدراسة، يرسل الشباب إلى فرنسا لتطوير مهاراتهم الفنية في المصانع الأوروبية، وهو ما شكل نقطة تحول كبرى في حياته. انتقل الشاب دينغ شياوبينغ من مجتمع ريفي متشرذم إلى قارة أوروبية تموج بالتحولات الصناعية والفكرية الكبرى في أعقاب الحرب العالمية الأولى. كانت الظروف المعيشية والعملية التي واجهها في فرنسا بالغة القسوة، حيث اضطر للعمل في مصانع بظروف شاقة وأجور زهيدة، محاولا التوفيق بين عمله ومتابعة تحصيله العلمي. ورغم تلك المصاعب، كانت هذه البيئة هي البوابة التي تعرف من خلالها على الحركات الثورية والدوائر السياسية المرتبطة بالفكر الماركسي. كان الشباب الصينيون المغتربون يتشاطرون القناعة ذاتها: الصين بحاجة إلى تغيير بنيوي عميق لتضمن بقائها في النظام العالمي الجديد. من خلال النقاشات السياسية والمطالعات الفكرية والتجارب الحياتية، بدأ دينغ يتقرب من الشيوعية كوسيلة مثالية لتحديث وطنه. ومع منتصف العقد اتخذ مساره اتجاها واضحا، إذ غيرت التجربة الأوروبية نظرته تجاه السلطة والاقتصاد ومستقبل بلاده. فالشاب الذي غادر سيتشوان بحثا عن المعرفة عاد ممتلكا رؤية سياسية صلبة وعزيمة راسخة للمشاركة في الحراك الثوري الناشئ. وتزامنت عودته مع اقتراب الصين من مرحلة جديدة من الصراعات التي لم تحدد مصير البلاد، بل أسهمت أيضا في صعوده السياسي داخل أروقة الحزب الشيوعي الصيني الذي انضم إليه رسميا. في ذلك الوقت
لم يكن الحزب يمثل القوة المهيمنة، بل كان تنظيما صغيرا ومطاردا يعمل في ظروف استثنائية، لكنه كان يمثل للأحرار المخرج الوحيد من التردي السياسي والاجتماعي. تميز دانغ منذ البداية بقدراته التنظيمية والإدارية العالية وانضباطه الشديد، بدلاً من الخطابات الحماسية، مما سبب ثقة القيادة في هيكل تنظيمي يعتمد بقاؤه على المرونة والقدرة على التكيف مع الأحداث المتسارعة. وسرعان ما تدهورت الأوضاع السياسية، وانفجر التحالف الأولي بين الشيوعيين وحزب الكومينتانغ القومي بقيادة تشيانغ كاي شيك في نهاية العشرينات، مما أطلق حملة ملاحقات دموية واسعة ضد الشيوعيين أسفرت عن تصفية الآلاف واضطرار البقية للفرار، لتبدأ حرب أهلية طويلة الأمد. في هذا الأتون ثبت دانغ أقدامه، ومع تراجع الشيوعيين نحو المناطق الروفية لبناء معاقل عسكرية وسياسية، تولى مهام توجيهية داخل الجيش الأحمر، معززا مكانته التنظيمية. واجه الحزب الشيوعي خلال الثلاثينات أحلك الظروف في تاريخه، إذ اضطره الضغوط العسكرية للقوميين إلى الانسحاب المتواصل، وهو ما تمخذ عن أحد أبرز الملاحم في تاريخ الثورة الصينية والمعروفة بالمسيرة الكبرى. هذا الانتقال العسكري الضخم في ظروف طبيعية وبشرية قاسية أنقذ النواة الصلبة للقيادة الشيوعية، ورسخ مكانة ماو تسي تونغ كزعيم مطلق للحزب. شارك دانغ في هذه الملحمة ضمن الجهاز السياسي، ورغم أنه لم يكن في هرم القيادة العليا بعد، إلا أن مهاراته وولاءه المطلق أكسباه احتراما داخليا كبيرا، وصقلت الحرب والديسبلين الثورية رؤيته السياسية بشكل أعمق. تغير المشهد السياسي مجددا في عام 1937 جراء الغزو الياباني للصين، مما فرض على القوميين والشيوعيين توحيد جهودهم مؤقتا لمقاومة المحتل، رغم بقاء الخصومة العميقة بين الطرفين تحت الرماد. استمر دانغ خلال سنوات الحرب في أداء أدوار سياسية وإدارية ضمن القوات الشيوعية، متمرسا في إدارة الأقاليم وفرض السيطرة السياسية. ومع وضع الحرب العالمية الثانية أوزارها، تجدد الصراع الأهلي بضراوة، لكن الشيوعيين كانوا هذه المرة في موقف أقوى بكثير بفضل الإنهاك الذي حل بالحكومة القومية والتوسع العسكري والترابي للشيوعيين، مما رجح كفتهم تدريجيا. في هذه المرحلة الختامية من الحرب الأهلية، بدأ دانغ يتبوأ مناصب رفيعة القدر، وتعاظم دوره في الهيكل السياسي والعسكري بالتزامن مع زحف الشيوعيين نحو السيطرة الكاملة على مقاليد الحكم. وفي عام 1949 وعقب دحر قوات الكومينتانغ، أعلن ماو تسي تونغ رسميا قيام جمهورية الصين الشعبية. هذا النصر التاريخي قلب موازين القوى في البلاد، وفتح فصلا جديدا في حياة دانغ شياوبينغ، فالرجل الذي نجا من الحروب والملاحقات بات الآن جزءا من النخبة الحاكمة للصين الشيوعية الجديدة. كانت البلاد الخارجة من عقود الحروب مدمرة اقتصاديا واجتماعيا، وواجه الحزب تحدي إعادة الإعمار وفق نموذج أيديولوجي مغاير تماما. شغل دانغ مناصب تزداد أهمية يوما بعد يوم في الجهاز السياسي للدولة، ورغم أنه لم يكن خطيبا موفها أو زعيما كاريزميا كماو، إلا أن قوته تكمن في قدرته على الإدارة والتنفيذ بدقة، مما جعله ركيزة أساسية في تدعيم أركان النظام الجديد. شهدت الخمسينيات تحولات جذرية، حيث ألغيت الملكية الخاصة تدريجيا، وأدير الاقتصاد بالكامل من قبل الدولة، ونظمت حملات سياسية لترسيخ سلطة الحزب على مفاصل المجتمع. وساهم دانغ بفاعلية في هذه المرحلة إلى جانب ماو، غير أن مسيرة التنمية سرعان ما اصطدمت بعقبات مهولة. ففي نهاية الخمسينيات أطلق ماو حملة القفزة الكبرى إلى الأمام، وهي مبادرة اقتصادية واجتماعية تهدف إلى تسريع التصنيع وتحقيق الاكتفاء الذاتي بشكل راديكالي. ورغم الطموحات الكبيرة، كانت النتائج كارثية، إذ تسببت السياسات المتبعة في حدوث واحدة من أسوأ المجاعات في القرن العشرين، حيث قضى الملايين نحبهم في وقت حاولت فيه السلطة التعتيم على الأزمة للحفاظ على هيبتها السياسية.
أدت هذه الكارثة إلى نشوء انقسامات صامتة داخل الحزب بين المتمسكين بنهج ماو الفكري والمنادين بتبني رؤى أكثر واقعية وعملية لإنقاذ الاقتصاد وإنقاذ الشعب. في هذا المناخ المشحون بالخلافات الصامتة، بدأ نجم دانغ شاوبينغ يتميز عن الآخرين، فرغم ولائه المعلن للحزب وللزعيم ماو، عرف برؤيته البراغماتية واهتمامه بالحلول الملموسة والنتائج الفعلية بعيداً عن الجمود الفكري، غير أن هذا التوجه العملي أصبح يشكل خطراً كبيراً عليه لاحقاً. ففي عام 1966 فجر ماو تسي تون الثورة الثقافية، والتي تعد واحدة من أكثر الفترات السياسية راديكالية وفوضوية في تاريخ الصين الحديث. كان الهدف المعلن للحملة هو تطهير الحزب والمجتمع من العناصر البرجوازية والمعارضة للثورة، لكنها في الواقع أطلقت العنان على موجة عاتية من التصفيات السياسية والاضطهاد والعنف. تعرض الملايين للإهانة العلنية، ونفي الكثيرون إلى معسكرات العمل القسري، واهتزت أركان مؤسسات الدولة بفعل ممارسات الحرس الأحمر الذين عاثوا في البلاد باسم الثورة، وأصبح المثقفون والتكنوقراط والقادة التاريخيون أهدافا مباشرة لهذه التطهيرات. وكان دانغ شاوبينغ في طليعة الضحايا، إذ اتهم بسبب نهجه البراغماتي بالانحراف الأيديولوجي والسير في الطريق الرأسمالي، فعزل من كافة مناصبه واقتيد مع أسرته إلى الريف للقيام بأعمال بدنية شاقة، مبعدا تماما عن المشهد السياسي. شكلت هذه الحقبة أقصى اختبار في مسيرته، فالرجل الذي أفنى شبابه في خدمة الثورة وبناء الدولة بات يعامل كعدو للنظام الذي ساهم في تأسيسه. ورغم العزلة الطويلة واستمرار الفوضى في البلاد، تمكن دانغ من البقاء على قيد الحياة سياسيا وجسديا. ومع مطلع السبعينيات بدأت الصين تظهر عليها علامات الإنهاك والاضطراب الاقتصادي الحاد نتيجة سنوات الفوضى، ورأت نخب داخل الحزب ضرورة استعادة الاستقرار الإداري، مما مهد الطريق لعودة تدريجية لبعض الكوادر المجربة، وكان دانغ من بينهم. أعيد دانغ إلى العمل الحكومي بشكل جزئي، ومثلت عودته بداية مرحلة جديدة اتسمت بالحذر الشديد نظراً لبقائه تحت مظلة ماو، وفي ظل صراعات أجنحة محتدمة داخل الحزب بين التيار الراديكالي والتيار الإصلاحي. ومع تقدم ماو في السن وغرق البلاد في الأزمات المعيشية، كان دانغ يترقب اللحظة الحاسمة التي لن تغير مصيره الشخصي فقط، بل ستعيد رسم مستقبل الأمة الصينية بأكملها. وجاءت نقطة التحول الكبرى بوفاة ماو تسي تونغ عام 1976 لتفتح الباب على مصراعيه لواحد من أهم المنعطفات التاريخية بالبلاد. بعد رحيل ماو، كانت الصين تعيش حالة من الإنهاك التام، فالمؤسسات ضعيفة والفقر مدقع والاقتصاد متخلف بمراحل عن ركب القوى الدولية الكبرى. وفي خضم هذا الواقع اندلع صراع محتدم وراء الكواليس للسيطرة على قيادة الحزب الشيوعي لتحديد هوية الصين المستقبلية. تمسك فريق بضرورة السير على نهج ماو الثوري بحذافيره، بينما رأى فريق آخر أن بقاء النظام نفسه مرهون بالتخلي عن التطرف السياسي والتركيز على الإصلاح الاقتصادي. وسط هذا المخاض نجح دانغ شاوبينغ في العودة وبقوة إلى هرم السلطة، ورغم أنه لم يتولى رسميا منصب رئيس الدولة، إلا أنه غدا القائد الفعلي والموجه الأساسي للبلاد بفضل حنكته وعلاقاته الواسعة. كان دانغ يدرك بعمقه السياسي أن الأولوية القصوى لم تعد تتمثل في إشعال الثورات، بل في إنقاذ الصين من التخلف الاقتصادي المزمن. ومع نهاية السبعينيات، وتحديدا في عام 1978، بدأ في دفع عجلة تحول تاريخي جذري يعتمد على مبدأ بسيط ولكنه ثوري في أدبيات الفكر الشيوعي. التنمية الاقتصادية هي الهدف الأسمى للدولة، حتى لو تطلب ذلك إدخال آليات مرنة غريبة على النظام الاشتراكي التقليدي. لخص دانغ هذه الفلسفة بمقولته الشهيرة: لا يهم إن كان القط أسود أو أبيض طالما أنه يصطاد الفئران، معلنا بذلك تفوق النتائج الملموسة على الجمود العقائدي. بدأ قطار الإصلاح من الريف، حيث تم تفكيك نظام الكومونات أو التعاونيات الزراعية الكبرى جزئياً،
ومنح الفلاحون الحرية والمحفزات لبيع فائض إنتاجهم لحسابهم الخاص. ولأول مرة منذ عقود تنفست قطاعات اقتصادية الحرية بعيداً عن الهيمنة المطلقة للدولة، ولم تتأخر النتائج، إذ قفز الإنتاج الزراعي قفزات هائلة، وتوفرت المواد الغذائية، وشهد الريف انتعاشاً غير مسبوق ثبت أقدام دانغ في السلطة ومنحه الضوء الأخضر للمضي قدما في خططه. ولم يقف الطموح عند حدود الزراعة، بل امتد ليشمل الانفتاح على الاستثمارات والرساميل الأجنبية. وفي خطوة جريئة أنشأت الحكومة مناطق اقتصادية خاصة في المدن الساحلية، وكانت مدينة شينزين في طليعة هذا الاختبار، حيث سمح للشركات العالمية بالعمل وفق قوانين السوق الحر تحت مظلة نظام شيوعي. تحولت شينزين من قرية صيادين وادعة إلى صرح صناعي وتكنولوجي جبار، وتدفقت الاستثمارات الأجنبية والمصانع بسرعة مذهلة، لتخطو الصين خطوتها الأولى نحو التحول إلى مصنع العالم. أوجد هذا التحول الاقتصادي السريع تناقضات عميقة داخل البنية الصينية، فبينما كانت الأسواق تنفتح والخصخصة تتقدم، بقيت القبضة السياسية للحزب الشيوعي حديدية لا تقبل المساومة. لم يكن دانغ يهدف بأي حال من الأحوال إلى نقل الديمقراطية الغربية إلى بلاده، بل كان يسعى لبناء اقتصاد قوي يحمي احتكار الحزب للسلطة. هذا المزيج الفريد الذي جمع بين الرأسمالية واشتراكية الدولة حدد ملامح الصين المعاصرة، وكان محل مراقبة وتوجس من العالم الذي تساءل إن كان هذا النموذج الغريب سينجح أم سيؤدي إلى انهيار النظام الشيوعي كغيره. ورغم كل التشكيك، واصل الاقتصاد نموه الصاروخي وخرج الملايين من الفقر، لكن هذا النمو المتسارع أنتج أيضا فوارق اجتماعية واقتصادية صارخة بين المدن الساحلية المزدهرة والأرياف الداخلية الضعيفة، وبرزت طبقة جديدة من الأثرياء المرتبطين بالتجارة ورجال الدولة. ومع النصف الثاني من الثمانينيات بدأت هذه التناقضات والتوترات تنتقل إلى الساحة السياسية، إذ إن الانفتاح الاقتصادي جلب معه تدفقا من المعلومات والأفكار الوافدة من الخارج، وبدأ الطلاب والمثقفون في الحواضر يناقشون قضايا الفساد والمطالبة بالشفافية والإصلاح السياسي المؤسسي. توجست قيادة الحزب خيفة من هذه التحركات، فدانغ ورفاقه مستعدون لتطوير الاقتصاد، لكنهم يرفضون رفضا قاطعا أي مساس بالسلطة السياسية، خاصة وهم يراقبون في تلك الفترة تصدع وانهيار الأنظمة الشيوعية في أوروبا الشرقية. وبلغ الاحتقان ذروته في عام 1989 عندما احتشد آلاف الطلاب في ميدان تيانانمن بالعاصمة بكين منادين بالحريات السياسية ومحاربة الفساد. وسرعان ما تحول الحراك الطلابي إلى حركة شعبية واسعة النطاق حظيت بتأييد فئات مجتمعية مختلفة، وسلطت وسائل الإعلام العالمية الأضواء على الميدان. انقسمت الحكومة حول أسلوب المعالجة بين دعاة الحوار ودعاة الحسم، وانحاز دانغ شياوبينغ إلى الخيار العسكري الصارم لحماية استقرار الدولة من وجهة نظره. وفي يونيو 1989 صدرت الأوامر للجيش بالتدخل وتطهير الميدان بالقوة، مما أسفر عن قمع التظاهرات بعنف وسقوط ضحايا لم يكشف عن عددهم الحقيقي حتى اليوم. واجهت الصين موجة عارمة من التنديد الدولي والعقوبات الدبلوماسية المؤقتة، لكن الحزب حافظ على بقائه، واعتبر دانغ أن الحفاظ على النظام منع البلاد من الانزلاق إلى الفوضى والدمار. وفي عام 1992 قام برحلته الشهيرة إلى الجنوب ليعلن من هناك أن مسيرة الإصلاح الاقتصادي لن تتوقف، وأن الصين ستندمج أكثر في السوق العالمي. دخلت الصين عقب جولة دانغ الجنوبية مرحلة جديدة من التوسع الاقتصادي غير المسبوق، حيث تضاعفت الاستثمارات وتعمق التصنيع، وترسخت مكانة البلاد كقوة صناعية عالمية مهيمنة مستندة إلى صيغتها الفريدة، سوق حر واعد يقوده نظام سياسي أحادي صارم. ومع مطلع التسعينيات بدأ دانغ شياوبينغ ينسحب تدريجيا من المشهد العام والحياة السياسية نظرا لتقدمه في السن، ورغم قلة ظهوره إلا أن ظله بقي مخيما على كافة القرارات الاستراتيجية للدولة. عندما شارف القرن العشرين على الانتهاء،
كانت الصين قد تغيرت كلياً عن تلك التي تسلمها دانغ بعد وفاة ماو، فالإصلاحات التي انطلقت عام 1978 أحدثت ثورة في البنية الاجتماعية والاقتصادية وعلاقات بكين الدولية. لقد ودع الملايين الفقر المدقق، وعمرت ناطحات السحاب المدن، وباتت البلاد الركيزة الأساسية للتجارة العالمية، لتصبح لاحقاً ثاني أكبر اقتصاد في العالم والند الجيوسياسي الأبرز للولايات المتحدة الأمريكية. لم يكن دانغ مؤسساً للجمهورية مثل ماو تسي تونغ، ولم يقد ثورة أيديولوجية مسلحة، لكنه صنع ما هو أصعب: لقد غير المنهج الاقتصادي لأمة تضم أكثر من مليار نسمة دون أن يهدم الكيان السياسي للحزب، مغيراً بذلك مجرى التاريخ الحديث، ومؤثراً على خطوط الإنتاج والأسواق العالمية من الشرق إلى الغرب. وفي فبراير من عام 1997 رحل دانغ شياوبينغ عن عالمنا في بكين عن عمر ناهز 92 عاماً، ليسدل الستار على جيل العمالقة الثوريين الذين أسسوا الصين الحديثة، تاركاً وراءه نظاماً يسير بثقة على السكك التي وضعها بنفسه. لا يزال إرث دانغ شياوبينغ يثير الكثير من الجدل والنقاش بين المؤرخين والسياسيين، فيراه البعض البطل المغوار الذي أنقذ مئات الملايين من الجوع وصنع المجد الاقتصادي لبلاده، بينما يراه الآخرون مهندس النظام الاستبدادي الذي ربط النمو الاقتصادي بالتحكم السلطوي بشكل لا يقبل الفصل. ولكن بعيداً عن كافة التقييمات، تظل هناك حقيقة راسخة: الصين المعاصرة بقوتها الاقتصادية والتكنولوجية والعسكرية الحالية هي نتاج مباشر لرؤية هذا الرجل الذي انتزل بلاده من التشرد والفقر وضخ فيها دماء التحديث ليعيد صياغة التوازن الدولي في العالم بأسره.